مرحبا ويعطيكم العافية. اليوم رح أعمل معكم كيكة سادة، كيكة الشوكولا بالكاكاو. طبعا إذا اتبعتوا الوصفة مثل ما أنا رح أحكيها بالضبط ومثل ما رح أعملها رح يطلع معكم أطيب كيك بتعملوه. أول شي المكونات، هون عندي 5 حبات بيض، طبعا هي حجمهم وسط، لا صغار ولا كبار. بحط عليهم معلقة كبيرة فانيلا، كاسة إلا ربع زيت مازولا، فيكن تستخدموا بداله زبدة. بحركن سوا كتير منيح لحد ما يتجانسوا. رح احط عليهم كاسة ونص سكر. السكر انتو بتحددوا على هوا قديه حابينه حلو او مو كتير. هون حطيت كاسة ونص سكر، برضو برجع بحركن. بعد ما حطيت السكر هلأ رح احط الطحين. هون عندي انا 2 كاسة طحين منخول. اهم شي انه تنخل الطحين. هاي كاسة وهي 2. وعندي هون معلقة ونص كبار baking powder. رح هلأ استخدم المعلقة الخشبية لأحركن، بحركن شوي. بعد بدير عليهم كاسة حليب. إذا حسيتوا بدكم أكتر فيكن تضيفوا مي إذا ما عندكم حليب. أنا هون ضفت كاسة حليب ورح أحرك ما يتجانسوا. طبعا إذا حسيتوا إنه بدها كمان شوية حليب فيكن تضيفوا. أنا هون رح أضيف كمان تقريبا ربع كاسة حليب. طبعا بهذا الوقت اللي قاعدة بعمل فيه الكيكة أنا محمية الفرن على درجة حرارة 180. هيك صار عندي تقريبا تمام. رح أحط 3 معالق كبار كاكاو وأرجع أحرك. هون أنا عندي بلشت تتجانس المكونات، شايفين الكاكاو كيف تجانس مع الكيكة. هلأ هاد اختياري، أنا بحب أحطه، فيكن ما تحطوه. أنا بحب أحط معلقة نشا، بتقدروا تستغنوا عنه إذا ما بدكم أو مو حابين. برجع بحركه شوي. هلأ أنا عندي هيك خليط الكيك صار جاهز والفرن صار حامي. رح أجيب قالب أدهن فيه شوية سمنة ورشة طحين، وفي مشان ما تلزق الكيكة. وفيكن بدل السمنة تدهنوا إما زيت أو زبدة، بس أنا صراحة بحب السمنة أدهنها، بحس هو أكتر شي إنه ما بلزق بالقالب. هلأ عندي الخليط صار جاهز ورح أديره شوي شوي على القالب وبدوره بهي الجهة. هيك صار عندي خليط الكيك بقلب القالب. بحب أغزه شوي هيك بالشوكة حتى يطلع كل الهوا منه، وبحطه بقلب الفرن. غاز رح أعمل صوص للكيك. هون حطيت معلقتين كبار زبدة، حطيت 3 معالق كبار نوتيلا، فيكم تحطوا أي نوع شوكولا بدكم إياه، تقريبا نص كاسة حليب. رح أحركهم. بعدها ضفت له معلقة نشا وضليتني أحركهم على نار هادية لصار مثل ما انتو شايفين الخليط. أنا هذا الخليط السائل، يعني سائل شوي، بحب استخدم للكيك. في كمان خليط إذا مو حابين السائل وما عندكم كمان شوكولاتة، فيكم تحطوا بطنجرة صغيرة معلقة زبدة كبيرة ومعلقة سكر كبيرة ومعلقة كاكاو كبيرة غير محلى وعلبة قشطة، بيطلع كمان كتير طيب. أنا ما شويتها من فوق بس من تحت، شايفين ما أحلاها. أخذت معي تقريبا تلت ساعة وتركتها كمان 10 دقايق بقلب الفرن الحامي. ما أحلاها وما أحلى نفختها. طبعا أنا على أساس أضمن إنه تنزل عندي بطريقة منيحة وما تتفتفت، بس السر بهالخبطتين. شايفين طلعت ما أحلاها. رح أدير عليها الصوص، زينها بال sprinkles. شايفين ما أحلى سماكتها. إذا حبيتوا الوصفة بتمنى تعملوا like و subscribe للقناة.